الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. فصل. وصلاة العيدين أي الفطر والأضحى، أي صلاة عيد الفطر وصلاة عيد الأضحى سنة مؤكدة. سنة مؤكدة يبقى حكم صلاة العيدين أنهما سنة مؤكدة. وهناك قول عندنا أن صلاة العيد واجب على الكفاية، يبقى في قول ثاني بأن صلاة العيد واجب على الكفاية، ولكن المذهب أن صلاة العيد سنة مؤكدة، لأن الأعرابي عندما جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يسأل عن الصلوات المفروضة، فأخبره النبي صلى الله عليه وآله وسلم 5 صلوات في اليوم والليل. قال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. فهذا الحديث الذي أخرجه البخاري وغيره من حديث طلحة بن عبيد الله أن النبي بين الصلوات المفروضة 5 صلوات في اليوم والليل. هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تتطوع. فصلاة العيدين سنة مؤكدة، وتشرع جماعة ولمنفرد ولمسافر وحر وعبد وأنثى وامرأة لا جميلة ولا ذات هيئة. وأما العجوز فتحضر العيد في ثياب بيتها بلا طيب. يعني يا جماعة أن الصلاة تشرع في جماعة. هل يجوز لمنفرد أن يصلي العيد؟ نعم، يجوز ذلك. لذلك من لم يحضر لعذر من الأعذار، رجل قام من نومه متأخرا ولم يشهد صلاة العيد، فجاز أن يصليها منفردا، صليها لوحده. وكذلك المسافر جاز أن يصليها، وجماعة المسافرين أيضا، والحر والعبد والخنثى، لأن النبي دعا النساء أن يخرجن لشهود العيد. يبقى تشرع جماعة ولمنفرد، وهي تختلف عن صلاة الجمعة، فإن الجمعة إذا صليت خلاص لا قضاء فيه، يعني ما نقدرش نقضي الجمعة، لا قضاء لها. وهنا جاز فيها ذلك، أن الجمعة لا تصلى إلا جماعة، وهنا جاز أن تصلى لمنفرد، وأن الجمعة تسقط على المسافر وجاز أن يصليها، وأيضا جاز أن يصليها يعني يصلي سنة أو يصلي صلاة العيد هنا. قال: وامرأة، يعني جاز للمرأة أن تخرج لشهود العيد.
إلا إذا كانت جميلة أو كانت ذات هيئة. كانت ذات هيئة يعني المرأة المشتهاة، المرأة التي تشتهى. فالمرأة الجميلة والمرأة التي هي من ذوات الهيئة ففي كراهة في خروجهما إلى صلاة العيد. ألا ينافي ذلك قول ابن عطية أن النبي كان يأمر النساء أن يشهدن العيد؟ لا، لأن حديث عائشة في الصحيحين وهي تقول لو أدرك النبي صلى الله عليه وسلم ما فعله النساء لمنعنهن من الخروج كما منعت النساء من بني إسرائيل، لأن النساء لما غيرن أصبحن فتنة. فإذا في خروج المرأة الجميلة وفي خروج المرأة ذات الهيئة هناك مفسدة، فلما كانت المفسدة كانت الكراهة. يبقى قول عائشة في أن النساء قد أحدثن ولو أدرك النبي ذلك لأمر بمنع إخراجهن أو بعدم إخراجهن، استدل به الشافعية. وكذلك أن المرأة الجميلة والمرأة ذات الهيئة إنما تحدث مفسدة إذا خرجت، ولكن لو خرجت المرأة في نقابها من غير تبرج، خرجت في ثياب ليس فيها تبرج ولا فتنة في خروجها فلا حرج. لذلك قال وأما العجوز فعليها الحضور لصلاة العيد في ثياب بيتها بلا طيب، يعني لها أن تغتسل بالماء وليس لها أن تضع العطر. فإن خرجت تخرج في ثياب ليس فيها زينة، ليس فيها ما يدعو أن ينظر إليها، ثياب غير ثياب شهرة وليس فيها ما يدعو إلى النظر من الرجال، فهذا لا حرج في شأن العجوز. وكذا في الشابة الجميلة وذات الهيئة إن ارتدت ثيابا ليست بمثيرة، ارتدت ثيابا واسعة سوداء منتقلة فلا حرج. ووقت صلاة العيد ما بين طلوع الشمس وزوالها، ما بين طلوع الشمس وزوالها. فجاز أو تبدأ صلاة العيد من طلوع الشمس حتى وإن لم تكتمل، ولكن يستحب التأخير إلى اكتمالها وإلى أن ترتفع قدر رمح لفعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اقرأ. وهي قال رحمه الله وهي أي صلاة العيد ركعتان يحرم بهما بنية عيد الفطر أو الأضحى، ويأتي بدعاء الافتتاح، ويكبر في الركعة الأولى 7 سوى تكبيرة الإحرام، ثم يتعوذ ويقرأ الفاتحة، ثم يقرأ بعدها سورة قاف جهرا، ويكبر في الركعة الثانية 5 سوى تكبيرة القيام، ثم يتعوذ ثم يقرأ الفاتحة وسورة اقتربت جهرا، ويخطب ندبا بعدهما أي ركعتين خطبتين، يكبر في ابتداء الأولى 9 ولا، ويكبر في ابتداء الثانية 7 ولا فصل بينهما بتحميد وتهليل، ولو فصل بينهما بتحميد وتهليل وثناء كان حسنا. والتكبير على قسمين: مرسل وهو ما لا يكون عقب صلاة، ومقيد وهو ما يكون عقبها. وبدأ المصنف بالأول فقال
كل من ذكر وأنثى وحاضر ومسافر في المنازل والطرق والمساجد والأسواق من غروب الشمس من ليلة العيد أي عيد الفطر، ويستمر هذا التكبير إلى أن يدخل الإمام في الصلاة للعيد. ولا يسن التكبير ليلة عيد الفطر عقب الصلوات، ولكن النووي في الأذكار اختار أنه سنة. ثم شرع في التكبير المقيد فقال: ويكبر في عيد الأضحى خلف الصلوات المفروضات من مؤدات وفائدة، وكذا خلف راتبة ونفل مطلق وصلاة جنازة من صبح يوم عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق. وصيغة التكبير: الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعد جنده وهزم الأحزاب وحده. قال الشيخ: وهي أي صلاة العيد ركعتين يحرم بهما بنية الفطر، بنية العيد، عيد الفطر أو الأضحى. يعني في النية يا جماعة ينوي أنه يصلي صلاة العيد، ويأتي بدعاء الافتتاح المعروف، ثم يكبر في الركعة الأولى 7 سوى تكبيرة الإحرام، ثم يتعوذ ويقرأ الفاتحة، ثم يقرأ بعدها سورة قاف جهرا، ويكبر في الركعة الثانية 5 سوى تكبيرة القيام، ثم يتعوذ ويقرأ الفاتحة ويقرأ سورة اقتربت جهرا وفضتين. صلاة العيد ركعتين. القراءة قال في الأولى قاف وفي الثانية اقترب. وورد أيضا أن النبي قرأ سبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية، هل أتاك حديث الغاشية. إذن كل ذلك من هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وجاز أن نقرأ بغيره. طيب، وأما التكبير فيكبر جهرا مع رفع اليدين في الركعة الأولى 7، وإن أرسل يديه بينهما فلا حرج لأنها من الهيئات. ويكبر في الثانية 5، وهذا ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الترمذي وأبي داود وغيره، أنه صلى الله عليه وسلم كبر في الركعة الأولى 7 وفي الثانية 5 قبل القراءة، يجهر بها ويرفع يديه. طيب، قال الشيخ أن هذه التكبيرات حكمها أنها من الهيئات، فمن نسي فلا يسجد للسهو، ومن تذكر بعد الركوع أنه لم يقل هذه التكبيرات فلا يعود إليها لأنها من الهيئات، وإن عاد بطلت صلاته. وأما إذا انشغل بالقراءة فلا يعود أيضا إلى التكبيرات لانتقاله عن محلها، يعني خلاص انتهى المحل بتاعها مكانها، فإذا انشغل بقراءة لا يعود. وفي القديم أنه يعود، يعني قول الشافعي في القديم يعود. إن شرع في قراءة الفاتحة ثم تذكر أنه لم يقل التكبيرات قطع الفاتحة وكبر ثم استأنفها من جديد. ولكن في الجديد هي من سنن الهيئات، إذا تركها وانتقل إلى غيرها وتلبس
تلبس بفرض فلا يعود إليها. ويخطب ندبا بعدهما، يعني بعد الصلاة، سواء كان صلاة الفطر أو صلاة الأضحى، عيد الأضحى يعني. يخطب خطبتين، وقلنا أنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في شأن الخطبتين، لم يثبت ذلك، ولكن قياسا على صلاة الجمعة، وهذا قول غالب أهل العلم يا جماعة. غالب أهل العلم على أن خطبة العيد خطبتان، خلاص كده، قياسا على صلاة الجمعة. يكبر في الأولى ابتداء 9 ولاء أي متقاربة متتابعة، ويكبر في ابتداء الثانية 7 ولاء أي متتابعة لا يفصل بينها بفاصل. وهذه التكبيرات يا جماعة اشتراط هذا العدد لم يصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اشتراط العدد 7 أو 9 و7 في الخطبة لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقد ذكر البيهقي عن عبيد الله بن عبد الله ابن مسعود رجل من التابعين قال أنه من السنة أن نقول في الأولى 9 وفي الثانية 7، والشافعي قال بذلك ولكنه ضعيف. ثم أن هذا عبيد الله هذا تابعي، ففي كونه يرفع الأمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم له حكم الوقف أو له حكم أنه مرسل، والمرسل عندنا في المذهب لا يعتد به إلا بشروط معينة. ثم أنه ضعيف أيضا، وعلى ذلك فلم يقبل النووي ذلك وتبعه في ذلك الدميري، فيقدم بما شاء من مقدمة من غير سنية هذه التكبيرات، ولو فصل بينها بتحميد أو تهليل أو ثناء كان حسنا. طيب، والتكبير الذي في يوم العيد على نوعين. هناك ما يسمى التكبير المرسل الذي لا يقيد بالصلوات. التكبير المرسل أنه مرسل يقال في البيت، في الطريق، في التجمعات، ولا يقيد بصلاة، بعكس التكبير المقيد فإنما يقال خلف الصلوات، سواء كانت هذه الصلوات صلاة فرض أو صلاة نفل. قال ويكبر ندبا. حكم التكبير يا جماعة أنه سنة من ذكر وأنثى، بس الأنثى تخفض صوتها، من حاضر ومسافر في المنازل والطرق والمساجد والأسواق، هذا ما يسمى بالتكبير المرسل. وأما في المساجد بعد الصلوات فيسمى بالتكبير يا جماعة المقيد. غروب الشمس من ليلة العيد في عيد الفطر، يبقى الوقت اللي هنكبر فيه في عيد الفطر يا جماعة من غروب شمس آخر يوم من أيام رمضان، ويستمر التكبير إلى صعود الإمام على المنبر. يبقى من غروب الشمس من ليلة العيد أي عيد الفطر، ويستمر هذا التكبير إلى أن يدخل الإمام في الصلاة. طبعا يستحب تأخير صلاة العيد شوية علشان نعطي فرصة لمن لم يخرج زكاة الفطر أن يفعل، بخلاف صلاة عيد الأضحى نعجل بها حتى نعطي لمن أراد أن يضحي فرصة أن يفعل. ولا تسن التكبير ليلة عيد الفطر عقب الصلاة. يعني هل من قام الليل صلى سنة
هل يكبر في ليلة العيد؟ المذهب على أن ذلك لا يسن، ومال النووي إلى سنته، لأن هذه المدة من غروب شمس آخر يوم من أيام رمضان، يعني من بداية ليلة العيد إلى صعود الإمام أو إلى بداية خطبة الإمام أو دخول الإمام في الصلاة، هذه هي المسافة أو المساحة الزمنية أو المدة الزمنية التي يسن فيها للمسلم أن يكبر. فهل لو صلى الليل وأراد أن يكبر هل يفعل؟ المذهب على عدم السنية، ومال النووي إلى أنه سنة، لأن هذه يشرع فيها التكبير في كل جماعة وبعد الصلوات في سيره من ذكر أو أنثى أو غير ذلك. ثم شرع في التكبير المقيد وبعد الصلوات يا جماعة، ويكبر في عيد الأضحى. يبدأ منين؟ خلف الصلوات المفروضة من صلاة مؤداة، يعني بنصليها في وقتها، أو فائتة بعد خروج وقتها، بعد خروج وقتها. الفائتة بتصلى في الوقت الثاني أو الثالث، يبقى لا حرج أيضا أن نكبر. وكذلك خلف راتبة، كلمة الراتبة يعني السنة المؤكدة التي تصاحب الصلوات، سواء كانت سنة قبلية أو بعدية. ونفل مطلق، نصلي من غير وقت، أي من غير أن تكون هذه الصلاة مشروعة في وقت معين أو مشروعة بعدد معين. وصلاة جنازة وفيها خلاف هل يشرع أن نكبر بعد صلاة الجنازة؟ هذا القول الثاني أنه لا يشرع، لأنها مبناها على التخفيف للإسراع بدفن الميت. وقت التكبير في صلاة الأضحى يا جماعة، في صلاة عيد الأضحى، من صبح يوم عرفة إلى عصر آخر يوم من أيام التشريق، وهذا قول ابن مسعود. طيب، وأما عن الصيغة الله أكبر الله أكبر الله أكبر لغاية هنا قول الشافعية وقول المالكية. يعني الشافعي ذهب إلى أن التكبير الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وفي القديم تكبيرتين بس، الله أكبر الله أكبر. وذهب المالكية كالشافعية إلى قول الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وهذا ذكره الشافعي في مختصر البويطي. وذهب صاحب الشامل اللي هو ابن الصباغ إلى أن هذه هي السنة، وأن هذه ينبغي أن نلتزمها، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ولكن التكبيرات لما توسع فيها الصحابة فمبناها على السعة لا على التقييد، لأن التكبير إنما اختلف فيه الصحابة اختلافات كثيرة، ولم يوجد نص عن النبي في صيغة معينة، ولكن الأمر متروك على السعة. لذلك فنرى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، قالها النبي على الصخر، على جبل الصخر. فألحقها الشافعي أو استحسن الشافعي، استحسنها واستحسن أيضا أن نقول لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، نصر عبده، أعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. فهذا استحسان لصيغة الذكر، لأن الذكر المشروع
لأن الذكر يشرع أو التكبير يشرع في هذا اليوم، فلما زاد ذلك استحسانا، وإن كان الأولى أن نقول كما تعود الناس في بلدنا أو في غيرها: الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. ولكن لما انتشرت هذه الصيغة بين الناس، فإن ترتب على إنكارها ترتب عليه مفسدة كبيرة، فالأولى أن يترك الناس على ما هم عليه حتى يعتادوا بعد ذلك أن نقول بالصيغة التي سئلناها. ولكن إن فعلوها فهم مقلدين، فهم مقلدون لاستحسان الإمام الشافعي، فلا ينكر عليهم، لأن الإنكار عليهم يا جماعة يتولد على ذلك نوع أو يتولد عن ذلك نوع من أنواع المفاسد العظيمة، حتى إن بعض الناس تشاجروا بالأيدي. وهذه المشكلة حدثت عندنا في السويس في يوم من الأيام، كنا جميعا نصلي في مكان واحد. هذا المكان كان موجود اللي هي حديقة الخالدين دلوقتي بالقرب منه، وكانت الصيغة الكبيرة صيغة الإمام الشافعي. فقام واحد من الناس وأمسك بالميكروفون وبدأ يقول: الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. هذه هي الصيغة الواردة. فكان أو ترتب على هذا العمل مفسدة، وضرب هذا الأخ في هذا المكان، فانتقل وخرج الناس وصلوا في مكان ثاني. وبعد أن كنا جميعا نصلي في مكان واحد، أصبح عندنا مكانين، ده قبل اتساع البلد وتعدد صلوات العيد في البلد. ولكن هذه الأمور لا بد للأخ أو للأخ أن يكون فاهم أن هذا الأمر مبني على السعة ولم يبنى على الضيق. فإذا فعل الناس اتباعا لآبائهم أو اتباعا لما عليه الإمام الشافعي فلا حرج، ويتركوا على حالهم. وإن أردنا أن نغير فهذا بنوع من أنواع التدرج، بنوع من أنواع اللين، لأن ذلك كله ورد عن الصحابة، وقد اختلف الصحابة وتعددت أقوالهم في التكبير، ولم يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم صيغة محددة للتكبير. طيب، في عندنا الحقيقة مسألة أو مسألتين. المسألة الأولى: إذا جاء العيد في يوم الجمعة، إذا جاء العيد في يوم الجمعة فانتشرت في الفضائيات أو انتشر في الفضائيات القول القائل بأن السنة أن نترك أو يباح للذي صلى العيد أن يصليها ظهرا ولا يصلي جمعة. هذا القول الحقيقة وافق هوى الكثير، وتركوا الجمعة وصلوا صلاة الظهر، مما ترتب عليه خلو المساجد. القول في المسألة مش كده. الإمام الشافعي أخذ بقول عمر وعثمان وعمر بن عبد العزيز في المسألة، أن فعل أو أن قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم للناس من أحب أن ينصرف فليفعل إنما يتعلق بأصحاب العوالي، وهم الذين كانوا يسكنون في أماكن بعيدة، وهؤلاء كانوا إذا نزلوا إلى المدينة فإذا عادوا إلى بيوتهم لا يستطيعون أن ينزلوا مرة ثانية لصلاة الجمعة. عشان كده شرع غسل العيد بعد منتصف الليل.
بخلاف غسل الجمعة بعد الفجر. ليه يا جماعة؟ بعد الفجر هيدرك الجمعة، إنما لو صلى بعد صلاة الفجر وذهب إلى صلاة العيد فلن يدرك العيد، مسافة طويلة، فشرعت من منتصف الليل علشان يستطيع أن يدرك صلاة العيد. فإذا ما عاد إلى بيته وأراد أن ينزل إلى صلاة الجمعة مشقة، فكانت هذه بالنسبة له رخصة. وأما الذي جلس في المدينة حيث تقام صلاة العيد وصلاة الجمعة ولا يترتب عليها بالنسبة له مشقة، فهذا يجب في حقه إن كان من أهل الجمعة أن يحضرها. هذا قول الشافعية، قول الحنيفية مع اختلاف يسير. الحنيفية قالوا على أصحاب العوالي وأهل القرى يجب عليهم جميعا أن يحضروا صلاة الجمعة وصلاة العيد، ولكن عندنا أخذنا بحديث النبي وإنما فسر بتفسير عثمان الذي صلى للناس ثم وجه الكلام إلى أصحاب العوالي في من بقى معنا لصلاة الجمعة فلا شيء عليه، ومن أراد أن يذهب إلى أهله ولا يعود ويصليها ظهرا أجاز لهم ذلك في حضرة الصحابة من غير إنكار. وهذا الكلام نسب إلى عمر وإلى عمر بن عبد العزيز، وذكر ذلك البخاري. أثر عثمان موجود في البخاري يا جماعة. وعلى هذا يفسر حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما بين لمن صلى العيد من أحب أن ينصرف فليفعل، يعني ولا يصلي معنا، وأن النبي سيصلي العيد. هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم في المسألة، فإنما يفسر لما فيه من إجمال يفسر بأقوال الصحابة كعمر وعثمان وعمر بن عبد العزيز، لأن القضية مبنية يا جماعة على المشقة، ولا مشقة في من حضر في المدينة فلا يسقط من عليه. الأمر الثاني، جماعة الحنابلة عندما ذهبوا إلى القياس أو ذهبوا إلى الدليل العقلي حملوه كالمريض، قالوا هو كالمريض. فمن أين جاءه المرض؟ من أين جاءه المرض؟ يحمل على المسافر من أين جاءه السفر؟ هو مقيم وقد انطبقت عليه شروط حضور الجمعة، فهو مسلم بالغ عاقل ذكر مقيم ليس بمسافر. مش كده يا جماعة؟ ليس بمسافر. شروط وجوب الجمعة تحققت فيه. مسلم هو مسلم، بالغ هو بالغ، عاقل هو عاقل. مش كده يا جماعة؟ مقيم هو مقيم في بلد تقام فيها الجمعة هو كذلك، فكيف نسقط من عليه صلاة الجمعة؟ هذا أمر لا بد أن ينتبه إليه. الأمر الأخير أن بعض الناس في صلاة العيد يقولون الصلاة جامعة. الصلاة جامعة. الصلاة جامعة ورد فيها أثر ولكنه ضعيف، ولكن قاسه الشافعية على صلاة الاستسقاء بجامع أن الآذان لا يجب هنا ولا هنا، يعني لا يشرع الآذان في صلاة العيد ولا في صلاة الاستسقاء ولا في صلاة الخسوف. فلذلك قال النبي في صلاة الخسوف الصلاة جامعة، فيقاس هذا على هذا بجامع أن الآذان لم يشرع، فقال بلفظ أن الصلاة جامعة، يقولون الصلاة جامعة، فلا يعد هذا من باب البدع. فمن أخذ بها وقال فورد فيها نص فيه ضعف، ولكنها أيضا تقاس على صلاة الكسوف، فلا حرج في ذلك على قول من أخذ بالقياس دليلا. أما من تركها وقام إلى الصلاة
من غير أن يقول الصلاة جامعة فلا حرج ولا إثم عليه في مثل هذه المسألة. نعم. الاجتهاد لا ينقض به الرد على القول، زي من قال أن صلاة العيد واجب، قال أن الاستدلال بحديث طلحة بن عبيد الله أن هذا الحديث يتعلق بوظائف اليوم. النبي صلى الله عليه وسلم قال 5 صلوات في اليوم والليل، فهذا أمر يتعلق بوظائف اليوم. وما يتعلق بوظائف الأسبوع الجمعة، وما يتعلق بوظائف السنة العيدين، هذا كلام. ولكن نحن لا نسلم لهذا الكلام، لأن الحديث لم يرد فيه تقييد. الرجل جاء يسأل عن الصلوات المفروضة فقال له النبي 5 صلوات في اليوم والليل، هل علي مثلها؟ لا، إلا أن تطوع. ثم لما شرعت صلاة الجمعة، يبقى صلاة الجمعة لو قلنا أنها ظهر مقصور خلاص انتهينا. لو قلنا أنها صلاة مستقلة فإنما شرعت بدليل، وما عداها يبقى على المعنى. إذن الاجتهاد لا ينقض بالاجتهاد. فلما نيجي نقول أنها قيست كلمة الصلاة جامعة على صلاة الكسوف أو على صلاة الاستسقاء، هل أن هذه غير مقيدة بوقت وهذا مقيد منها؟ قيدت بوقت حدث هذا الوقت بوجود هذه الظاهرة، فعلى ذلك لا يكون ذلك هدما للقياس، ولكنه من اعترض بهذا الاعتراض فهو وما يرى. ولكن هذا اجتهاد لا ينقض بالاجتهاد كما قالت القاعدة الفقهية، فلا ننكر على من قالها لأن حكمه التقليد. ماشي يا مولانا؟ طيب هنقف عند صلاة الكسوف. ماذا يفعل كذا وكذا كان حسنا؟